بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. يعني في هذا النعيم المقيم والحصول عليه والوصول إليه يجب أن يتسابق المتسابقون كي يدركوه، وذلك بالإكثار من العلم النافع والعمل الصالح. قال تعالى: ومزاجه من تسنيم. يعني هذا الشراب من عين تسمى تسنيم، والمقصود بالتسنيم مأخوذ من السنام، يعني الشيء المرتفع، ولهذا نجد أن أرفع ما في البعير سنامه لأنه مرتفع. عين يشرب بها المقربون، أي هذه العين التسنيم يروى بها المقربون، ولذلك فإن شراب الأبرار خالص لا يخالطه شيء، وشراب المقربين شراب ممزوج من تسنيم، والمقربون هم أهل رفعة وكرامة، لكن الأبرار فوقهم. قال العلماء رحمهم الله: ومن نعيم أهل الجنة أن كل واحد منهم لا يرى أن لأحد فضلا عليه، وكذلك أهل النار عياذا بالله كل واحد منهم يرى أنه أشد أهل النار عذابا، مع وجود التفاوت البين بين كلا الفريقين. قال تعالى: إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. لما ذكر الله حال الفجار وحال عذابهم وحال أهل الإيمان وحال ثوابهم، أخبر عز وجل عما كان يفعل الفجار مع المؤمنين في الدنيا. فالدنيا يوجد فيها المؤمنون والفجار. قال سبحانه: إن الذين أجرموا. الإجرام مختلف، منه أصغر ومنه أكبر، كالفسق والكفر والشرك والنفاق، كل هذه المسميات منها الأكبر ومنها الأصغر. منها أكبر يخرج عن الإسلام، ومنها أصغر لا يخرج عن الإسلام. قال تعالى: كانوا من الذين آمنوا يضحكون، يعني يسخرون ويضحكون، يسخرون منهم ويضحكون عليهم ويستهزئون بهم، وإذا مروا بهم يتغامزون. إذا مر المؤمنون على الكفار وهم جالسون غمز الكفار بعضهم بعضا، يسخرون بالمؤمنين. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، يعني إذا رجع الكفار إلى بيوتهم وأهاليهم رجعوا يتفكهون، يعني وهم غافلون متنعمون، لكن يتفكهون بماذا؟ يتفكهون بنعمة الله عز وجل التي ما قدروها حق قدرها ولا شكروها، بل قابلوها بالمعاصي والسخرية من المؤمنين، وهم مع ذلك كأنهم لم يفعلوا شيئا. انعدم عندهم الإحساس بالذنب. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. يعني الكفار لا يكتفون بكفرهم وضلالهم، بل يصفون المؤمنين بأنهم منحرفون، وقد يسمعون المؤمنين هذا الكلام من أجل أن يغتاظ المؤمنون. قال تعالى: وما أرسلوا عليهم حافظين. يعني الكفار لم يجعلهم الله عز وجل حافظين لأعمال المؤمنين وتصرفاتهم، فالواجب عليهم أن يفعلوا مثل هؤلاء المؤمنين. لكن إذا لم يفعلوا الواجب عليهم
أن يتركوهم وشأنهم على الأقل. قال تعالى: فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون، يعني يوم القيامة تنعكس الحال وتنقلب، يصير المؤمنون هم الذين يضحكون من الكافرين. وهذا الضحك نافع ومفيد وهو جائز، لأنه لم يحصل إلا بإذن الله عز وجل، ولأنه حق. قال تعالى: على الأرائك ينظرون. الأرائك السرر كما سبق. ينظرون يعني هذا النظر يشمل النظر إلى وجه الله الكريم، والنظر إلى ما أعد الله للمؤمنين، والنظر إلى الكفار في جهنم وهم يعذبون، نسأل الله السلامة والعافية. ويدل على أن المؤمنين ينظرون إلى الكافرين وهم يعذبون قول الله عز وجل: قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم، يعني وسط. قال تعالى: هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. هذا التقرير، يعني ثوب أي جوزي، والمعنى أن الكفار قد عوقبوا عقوبة يستحقونها على ما قدموا من الأفعال الخبيثة والمشينة ومن العقائد الضالة، جازاهم الله عز وجل بما كانوا يفعلون، بما كانوا يقومون به من الأعمال. سورة الانشقاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت، مثل قول الله: إذا السماء انفطرت. فالسماء تنفطر وتتساقط نجومها وتذهب معالمها وتتشقق. قال تعالى: وأذنت لربها وحقت، يعني استمعت. وهذا ليس معناه الأذن، لكن معناه الأذن، قال التفسير. ولهذا قال نبينا صلى الله عليه وسلم: ما أذن الله عز وجل لشيء يعني أذنه لنبي يتغنى بالقرآن. الحديث رواه النسائي. وقول الله وحقت أي حق لها أن تأذن، لأن الذي دعاها وكلمها هو الرب العظيم الذي لا يرد قضاؤه، وهي مخلوقة مسخرة مذللة كسائر مخلوقات الله عز وجل. وإذا الأرض مدت يعني تغيرت، فبعد أن كانت مدورة فيها جبال وفيها سهول وفيها بحار، تتغير معالمها ويمدها الله عز وجل مدا، فلا يكون فيها عوج، بل تكون مستوية ممدودة حتى تتسع الخلائق كلهم الذين يجمعهم الله جميعا في مكان واحد. وألقت ما فيها وتخلت، يعني الأرض تقذف من في باطنها، وتخلت تتركهم وتكون خالية ليس فيها أحد. والذين تلقيهم الأرض هم الأموات. وقيل أن المقصود تلقي الكنوز، قيل إنها تلقي ما فيها من كنوز. وقول الله وأذنت لربها وحقت أيضا سبقت الإشارة إلى مثل هذه الآية، وحق لها يعني أن تستجيب لله عز وجل لأنها مخلوقة. وأما جواب إذا التي في قول الله: إذا السماء انشقت، فهي أن الإنسان
إذا انشقت السماء لقي ربه ولقي عمله. يعني الجواب يفهم من السياق ولو لم يكن مذكورا في الآيات. فإذا انشقت السماء والأرض بسطت وكلاهما استجابتا لله عز وجل، هنا يلقى الإنسان ربه ويلقى عمله، والله سبحانه وتعالى أعلم.